بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ وياكم ست البيت العراقية من قناتي الجديدة اسمها خياطة وأعمال يدوية مع بنتي، واتمنى تعجبكم إن شاء الله. بها أعمال يدوية وخياطة وكل شي إن شاء الله، أعمال رمضانية همين، نسوي فوانيس، نسوي شغلات تزيين مشين رمضان، إن شاء الله تعجبكم. همين هاي القناة أنا وبنتي، يعني هم بنتي تعرف أعمال يدوية وشغلات. حبايب قناة ست البيت العراقية باقية للتنظيف، للطبخات إن شاء الله. برمضان جاينا رمضان همين نسوي طبخات حلوة إن شاء الله تعجبكم. بنات، شنو تردون الفيديو اللي جاي؟ أول فيديو أنشره بالقناة الجديدة خياطة وأعمال يدوية مع بنتي، أعمال يدوية أو خياطة أول بداية، أعمال رمضانية. كتبولي بالتعليقات جوا هذا الفيديو، ومع السلامة. You.